حبيب قلبي. خلينا نطلع ونيتي هيك كبيرة. ايه دخن. ايه تسلم ربك. يقولوا شو هالوحش، وحش الشيشة. كنا عندي. اهلا بالصهر. شو رايك بالترجي؟ تعمل لك فنجان قهوة. قهوتك حلوة ما بتنشرب. انت قهوتك قهوة طول طول عمرك. هيك؟ حوي. ميرسي. طول بالك. انا وياك؟ يا حبيب قلبي الحمد لله على السلامة. الله يسعد الثلج تقبرني يا شو صرتنا ولا تطلع؟ ما في احلى منها. بتجنن. بتجنن. بس الاحسن من هيك يا بطرس هذا الثلج. الثلج. ثلج ذهب. قلك شوي. ما احسن ما شامل ما بكره يقلنا ما في مي في مي. هلا بضل عنا مي كثير، خير الله بحر امبارح كتر خير الله. خبرتك امبارح بنتك على هالمشوار؟ ايه. ايه. دائما يقول هذول جيران.